مساء الخير مراد. مساء النور. وش راك، وش حوالك؟ هذه غيبة. والله غير لاباس الحمد لله، الله لا يغيبك. رانا هنا، on est là présents devant l'écran. ديما تقولوا رانا هنايا ولكن ما نلقاوكمش. تحب نروح اما راني رايح. نلقاوكم، نحبوكم تكونوا في الشاشة. في الشاشة ان شاء الله.